السلام عليكم الزيونات، المهمات، الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ما ينقصكم خير ان شاء الله. فيديو جديد البنات، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ اموركم مزيانه؟ راه كنوريكم بالفيديو بان كنقول لكم راني درت ديك الجليده، ولكن راه ما صدقاتش ليا. غادي نشرح لكم ديك الجليده. اصلا كنت وريتها لكم قبل، قلت لكم انا راه لافابو عندي كيقطر، وكنت قلت لكم راه شريت واحد ال colle، راه يعني راه الناس كيشكروها بزاف وفي مواقع التواصل يعني دايرة واحد الضجة، ولكن من شريتها بصراحة جاتني ماشي عملية البنات، جاتني بصراحة ماشي عملية. وثاني حاجة عاوتاني عندها واحد الديكور خايب، ما ماشي زوين، ما جاتني بصراحة ماشي عملية. كي دايرين البنات؟ كتعاودوا اموركم مزيانه؟ انا شاركت معكم هذا الفيديو ديال العشية البنات، ماشي ديال الصباح. اختكم اليوم صبحت مدوده، ما قديت ندير حتى شي حاجة حتى العشية، حتى جبت الوليدات من المدرسة، ضربات ديك 5:30 عاد قلت خاصني نوض باش نشارك مع حبابي واحد la vidéo وباش ما نغبرش عليهم، واخا ما قداش عيانه شوية. الله يسهل عليكم والله يرزقكم كل ما كتمناو ان شاء الله. ايوا هذا ما كان، خليكم مع la vidéo. قولوا لي بعدا كي دايرين، اش كتعاودوا؟ اموركم مزيانه؟ وقبل ما تكملوا معايا la vidéo بغيت نقول لكم الله يحفظكم والله يسهل عليكم والله يرزقكم كل ما كتمناو ان شاء الله. واهم حاجة هي الصحة والسلامة والهنا. الا ما عافاك، الا ما خلي ليا هذاك ال commentaire اللي زوين، وخلي ليا لايكاتكم، ما تنساونيش من الكومونتيرات ومن اللايكات. واللي طلعت لي القناة ديالي لاول مرة كنقول لك ما تبخلش علينا بالاشتراك باش تكبر القناة ديالنا ان شاء الله. والله يحفظكم والله يسهل عليكم. البنات، les commentaires، ما انتي غتخلي commentaire خلي واحد جوج، حيت انتي ما غيديروا ليك والو، ولكن انا راه كيحفزوا ليا الفيديو باش كيزيد يطلع اكثر، واللايكات ديالكم. والله يحفظكم والله يسهل عليكم. ايوا هذا ما كان. هنا البنات غسلت هاد المعينات كاملين اليوم، راه ما قديتش نوض، كنت عيانه شوية، خليت هادشي حتى العشية. يلا جمعت البيت نعاج، جمعت بيت الكلاس، راكم عارفين. ما انا بصراحة ماشي من داك النوع اللي كتعجبو الدار تبقى مرونة وانا ناعسه، واخا كنكون عيانه مريضه كنوض كنجمع داكشي اللي قديت عليه باش ما صافي، باش ما كتبقاش تبان ليا الدار مرونة وصافي. وجمعت دوك المعينات كاملين درتهم في لافابو، وهذا ما كان صافي، وخليتهم حتى العشية تا وكان ارتاحيت شوية البنات، عاد نط كان خصكم كتجذب. وهذا ما كان. انا بصراحة يعني قطعت واحد الفيتامين، حيت عندي نقص ديال الفيتامين D، وعندي نقص الفيتامين D بزاف ماشي غير شوية، وتقريبا الدواء شحال هادي ما خديتوش. وفعلا مين ما كناخذش الدواء ديال الفيتامين D يعني كتبقى تجيني هاد الحالة هادي، كنبقى نحس بالتسخسيخه العيا بزاف. ولكن دابا ان شاء الله خصني نعاود نرجع ناخذو، يعني باش راكم عارفين راه كنا ولينا واقفين غير هكاك، mais الحمد لله على كل حال. كما قلت لكم البنات، هذيك ال colle، ديك ال colle ولا اللصقه اللي دايرة في لافابو، كان عند لافابو كيقطر عندي. شتي هاد الماء كله اللي كنغسل به انا هنا، واللي كتشوفوني كنمسح في الجناب، راه كنمسح في الجناب باش ما يهبطش ليا الماء لتحت، حيت بعد المرة الا كانوا عندي الماعن بزاف لافابو كيعمر ليا الماء، ولكن لتحت ال potager عرفتي كتسمعي هكا طق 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 طق، داكشي كله كيهبط ليا لتحت. وانا راكم عارفين باقا ما صالحه ما حتى شي حاجة، عرفتي ولتحت والله العظيم حتى كنتعذب. mais كنسالي هنا عاد كناخذ شي زيف ولا شي حاجة وكنبقى نحيد داك الماء اللي لتحت. وهذا ما كان. داكشي علاش درت هاد الجليده هادي، هاد اللصقه عفوا، اصلا دايرة بحال الجلدة هاد اللصقه هادي درتها، ولكن بصراحة ما عجبتنيش، جاتني ماشي عملية. من درتها ماشي لصقات حسيتي بها لصقات وما تقدرش تحيد، لا كتحيد. نتوما غتشوفوني غنحيدها كتحيد بواحد السهولة، يعني ما غتشدش ليا شي حاجة. وثاني حاجة ولا ثالث حاجة ما عجبتنيش، جاتني بحال معيبة شوية داك لافابو، هو اصلا عايب وكملاتها عليه هي صافي، ما عجبتنيش بصراحة وانا نحيدها. يعني بصراحة يعني ماشي شي حاجة عملية، واخا يعني في مواقع التواصل كيشكروها بزاف، كيشكروها الناس بزاف، صراحة انا جاتني غير تخربيقه، ما نكذبش عليكم جاتني تخربيقه. شوفوا البنات انا غنحيدها، هانتوما شوفوا ما تخربيقه صافي تخربيقه، وشريتها تقريبا ب50 درهم، يعني تخربيقه صافي. هانتوما صافي حيدتها. ايوا واش غنقول لكم، الله يصاوب وصافي، الله يعطيني الصبر. هذا ما كان. هنا البنات صافي مسحت لافابو مزيان، شفتو باش غادي هاد لافابو غادي نحكو ب Aspirox، حيت ولا حالته كيف ما كتشوفوا، ولا حالته هاد لافابو هذا مدمع حالته. هاد اسبيروكس البنات غادي نرش عليه مزيان، وغادي نحكو بديك الحليفة اللي رقيقه اللي شاركت معكم. هذاك السليكه البنات ضروري يكون عندكم في الدار، راه زوين بزاف. راه قلت لكم مرة غادي نبقى نشارك معكم هاد اسبيروكس فاش كنستعملو، وكما كتشوفوا راه كيخلي لافابو زوين ديال inox، كيخليه واعر البنات، كيخليه واضح، كيخليه كيشعل. عرفتي الروبيني ولا واعر، يعني البنات تقدروا ترشوه في الروبينيات ديال الحمام، غيردهم لكم فنين. راكم عارفين الروبينيات ديال الحمام راه دغيا بعد المرة كيوليو باتين كحل، ما كيبقى فيهم ما يتشاف. هنا البنات كما كتشوفوا حكيتو مزيان، حكيت هاد الشبيكه هادي اللي كنحط الوسط باش ما كيمشيش ليا حاشاكم الزبل، حتى هي حكيتها. راه شوفوا البنات ضروري مرة كي خاصنا يعني ننظفوا الحاجة اللي كنكونوا كنستعملوها بزاف. لافابو راه تقريبا راه كنستعملوه بزاف د المرات، يعني راه ضروري خصو يكون ديما نقي، ديما نقي، ديما نقي، يعني ما عمركم ما تخليو لافابو ديالكم موسخ. انا اليوم عكزت عليه راه غير من الصباح للعشيه، ولكن باش نخلي داكشي يبات ونخلي داكشي يومين 3 ايام تيتجمع داكشي ما نقدرش بصراحة، ما نقدرش. يعني الا ميكت نقدر نميك واحد الساعة ساعتين ولا كيما شفتوني اليوم، ولكن باش نخلي داكشي بزاف لا ما نقدرش. كيعجبني ديما نشوف لافابو بحال هكا. شوفوا البنات كيرجع باسبيروكس، رجع واعر، رجع كيبري، رجع فن. ديروها البنات، جربوه. هنا البنات بغيت نشارك معكم واحد الكاشير، المهم هو بصراحة جا زوين، ولكن ماشي بحال كاشير الزنقة، يعني هذا dinde fumée، يعني ماشي بحال كاشير الزنقة، ولكن حتى هو زوين، جا زوين. هنا البنات خديت واحد نص كيلو ديال الهبره ديال الدجاج اللي قطعتها طريفات كيف ما كتشوفوا، غادي نطحنها في ال hachoir، غادي نضيف عليها معلقه ديال الخل وغادي نطحنها في ال hachoir مزيان حتى ترجع ليا كفته. بالنسبة للتوابل البنات خاصني ناخذ شوية الزعتر، شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحة، شوية ديال الثومه بودر، وشوية التحميره. ولكن الا عندك شي حاجة تنسمي بها احسن من الزعتر مزيانه، يعني بحال هكا، يعني داك القزبر ومعدنوس يابس، البصله حتى هي. المهم انا نسمت بداك الشيء اللي عندي، درت شوية الزعتر، شوية ديال الثومه بودر، عندي ماشي الثومه بودر عفوا، عندي الثومه حبيبات. صافي درت التحميره، درت شوية د البزار، ضفت جوج فرماجات وضفت بيضة، وغادي نطحنهم مزيان. ولكن البنات راني طحنت الطحنه الاولى وهذه راه الطحنه الثانية. انا البنات من بعد ما طحنتو شوفوا كي كيولي ملي كتدخل فيه ديك العطريه وداكشي. هنا البنات غادي ناخذ واحد السلوفان. صراحة البنات هذا دغيا زربت عليه في هاد العشية هادي، قلت هو اللي غادي نعطي لوليداتي ياكلوه يتعشاو به، غادي ندير لهم فريميجه في خبيز وهاد هاد dinde fumée وصافي، والله يجعل البركة. هنا البنات خديت واحد السلوفان كيجي هو بصراحة ماشي البنات ما كيجيش زوين بحال ديال الزنقة، راكم عارفين اي حاجة ديال الزنقة كتجينا زوينة وبنينه وواعره، ديال الدار مهم، ولكن حتى هو زوين. انا راه بعدا راه ساطو فيه الوليدات. هنا البنات خديت داك الرشاشه ديال الزيت دهنت بها يديا وحاولت نقادو بحال هكا غير من الوسط غير بشوية، وغادي نتني عليه بحال هكا هاد تنيت على داك على ديك الكفيته تنيت عليها. وشوفوا كي غادي نلوي، راه وحده كنلويها اليمين وحده كنلويها اليسار باش دغيا كتجمع وكترولا لكم بحال هكا باش ما كتعذبكمش الشو، كتجي بحال هكا. هنا غادي ناخذ واحد السلوفان حتى هو وغادي نسرحو، وغادي ندير فيه شوية ديال الزعتر، غادي ندير فيه شوية ديال الثومه حبيبات، غادي ندير فيه شوية ديال البصل وشوية التحميره، وغادي نخلطهم كاملين باش غادي نديرهم على ديك الكفتة من الفوق. هانتوما غتشوفوا معايا. وكما قلت لكم البنات يعني ضيفي التوابل اللي عندك، يعني البصله حبيبات، القزبر ومعدنوس حبيبات، داكشي اللي كتبغي تنسمي به، الحبق هكا، داكشي اللي كتبغي نتيا تنسمي به نسمي به. هنا البنات راه التحميره ما بقاتش عندي بزاف، درت شوية د البزار. غادي نحرك التوابل كاملين اللي كتعجبو بحال هكا السودانية وداكشي، ضيف شوية السودانية. هنا البنات غادي نحلو من بعد ما شد ليا هذاك الفورمة بحال هكاك، غادي بحال هذا الشكل هذا، وغادي ندورو. ها نتوما شفتوا الطريقة سهلة جدا، وشوفوا راه دغيا كيطيب. صافي هنا راه انا راه دايرة البرمة، دايرة هكا دايرة البرمة فوق البوطه، دايرة فيها الماء حطاها. صافي غادي ندير ليه بحال هكا، غادي ندير ليه نفس العملية اللي درت قبيلة. صافي غادي تزيرو من هنا، وحده اليمين وحده اليسار هذوك اليديدات. صافي وكنبقى نلوي على هذا الشكل هذا. صافي وغادي نحزمو من هنايا من الجنيبات بجوج، وغادي نضيفو في واحد ال papier aluminium. صافي هنا غادي نضيفوه البنات في papier aluminium ونخليه، وغادي نلويه ونحطو فوق الكسكاس. هنا تقطع ليا ولكن راه ماشي مشكل. صافي البنات، هنا البنات من غادي نديرو في الكسكاس غادي نحسب ليه واحد الساعة الا ربع، يعني 40 دقيقة. صافي وغادي نطفي عليه. هنا البنات حاولوا تقلوا عليه بشي حاجة، اللي ما عندهاش الغطايه تقل عليه بشي حاجة، راه دغيا كيطيب. هنا البنات شوفوا من بعد ما خليته ساعة الا ربع، راه عرفتي راه كيف حليته كيف شاركته معكم. ولكن البنات راه قبل ما نحلو حتى درت ليه واحد ال cordon، وهو فوق البوطه، ومن تجبد لي داك ال cordon ناشف عرفتوا بانه راه طايب. شوفوا البنات راه كيجي زوين بزاف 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 بزاف. هذا البنات ما فيه لا روز لا سميده لا حتى شي حاجة، كيجي عادي dinde fumée، كيجي عادي، كيجي بنين، كيجي زوين. يعني غيبقى لك واحد كنظن المدة ديالو في الثلاجة ما تفوتش 3 ايام البنات، ما تفوتش 3 ايام. واصلا راه ما غاديش تفوت كنظن حتى نهار ونص، حيت راه تبارك الله هادشي الوليدات كيحماقوا عليه. ايوا هذا ما كان البنات، شكرا لكم كاملين، شكرا على الحب ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، الله يحفظكم والله يسهل عليكم والله يرزقكم كل ما كتمناو. هنا البنات انا راه باقا ما كملتش وبدات الشيوه كتصب، وكنقول الله يرحمنا يا ربي والله يسهل علينا والله يرزقنا كل ما كتمنى. ومن هنا كنقول الله يشافي كل مريض مسكين يتألم، الله يشافيه والله يقعد وسادو لوليداتو، والله يسهل عليكم كاملين ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم كاملين، وما تنسونيش من لايكاتكم، الله يسهل عليكم.